عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الجوله في واحد لو بوتي بروجي ديال الزراعه المستدامه اللي هي بالانجليزيه لا بيرماكولتور دا بيرماكولتور. وهذا من الامور اللي تيحاول الانسان يطبقها. هو بحال مثلا دابا هذه القضيه ديال الخرشوف. هذا الخرشوف هذا من النوع ديال الخضر اللي ماشي انك كل عام خصك تغرسو، يعني تغرسو مره واحده في حياتك يبقى ينتج لك ابد الابدين، ولكن بشرط انك منين تبغي تحيدو تبغي تاكلو ما عمر ما تحيد الجذر ديالو. يعني الا ما حيدتيش الجذر ديالو غادي يبقى دائما كل عام غادي يخرج. يعني ما تبقاش تسنى انك كل عام خصك تحفر تجيب زريعه غرس هذا، يعني ما كاع ديك التماره كامله ما تبقاش ديرها، تتولي تدير حاجه وحده وانك تتجي وتتاكل. وهذه هما الامور اللي تيعتمدوا عليها الناس ديال الفلاحه المستدامه. عاوتاني مثلا دابا هنا ها الشيبه، ها السلميه، ها السلميه عاوتاني الشيبه هادو كلهم هاد لي زيرب ميديسينال، هادو كلهم عندهم واحد الدور كبير، وانهم فين ما كاينين هذوك الحشرات اللي تيأثروا على الشجر، تيأثروا على لي بلونط، هما عندهم واحد الدور انه ريبيلسيف، يعني تيجريو على دوك الحشرات وكاع الامور اللي تضر الامور اللي غرستيها. وعاد درت لهم هاد البليصه هادي دورتها عليهم باش تليميتي البلاصه فين تخدم، وبطريقه بسيطه بلديه طبيعيه ما تاثر على الطبيعه لا والو. ديما المقدار التربه الرمله، يعني التربه مع شويه ديال التبن مع شويه ديال الماء، الا كان شويه ديال الغبار، يعني كلشي طبيعي كلشي ما تاثر على والو، وتتحكم في البلاصه. دابا بحال مثلا دابا هاد البلاصه هادي ان شاء الله انا غادي ندوز وغادي نجمع، غادي ندوز لهذا النوع ديال الشجر اللي هو يتسمى اللوكاينه من العائله ديال لي زاكاسيا. هادو الخدمه ديالهم عندهم واحد الدور كبير، هادو تيتسموا سيبورت سبيسيز. هادو الدور ديالهم هو انهم تيحيوا الارض، لانهم دايرين بحال الغبار ديال الغنم، يعني فيهم لازوت. يعني شتي عندنا هاد الشجره هادي في اطار واحد العلاقه مع دي بكتيريا عندها في لي غاسين ديالها، في الجذور ديال الشجره، تتستوكي لازوت اتموسفيريك، يعني لازوت اللي كاين في الهواء تتستوكيه في لي غاسين وتطلقوا في الارض. يعني انك الارض ديالك نهار على نهار تتولي غنيه، خاصه في الاراضي اللي عندنا هنايا في الدول ديال البحر الابيض المتوسط اللي الشتاء ناقصه بزاف والارض ضعيفه مكرفصه لان ما تهلاوش فيها في الاول. يعني باش تحيا خاصك اول حاجه خاصك تغرس هاد الشجر. هادو هما لي زاربر بيوني. هادو الخدمه ديالهم هو انهم تيقادوا الارض باش من بعد تغرس فيها اللي بغيتي بطريقه سهله. يعني ان شاء الله هادو كلهم هاد الشجر هذا غادي نقطعو وغادي نعمر به هاد لي باك باش الارض باش ما يبقاش ينوضوا لينا دوك لي بلونط الانديزيرابل اللي ما تيبغيهمش الواحد وتيخنقوا الشجر. وفي نفس الوقت الارض تيكون واحد العلاقه مع داك التربه، داك لي بلونط اللي محطوطين فوق منها، تبقى تاكلهم، ومنين تاكلهم تتولي كلها غنيه، وعاوتاني لي بلونط يستافدوا من جديد. نفس الطريقه ها هو واحد الباك، واخا باقي ما درتش ليه الجناب ديالو. هذا العام الثالث هو تينتج الخرشوف، يعني دابا هذا غيبقى ان شاء الله ينتج لينا كل عام. وكاينين في وسطو كاينين شي غريسات ديال البسباس حتى هما من العام اللي فات، يعني ما حيدتهمش انا، وباقي تينتج لينا كل عام غادي ينتج بدون اي مجهود. الارض تتكلف غير تهلا فيها، عطيها الغبار، مره اسقيها في داك الفتره اللي تكون صعيبه ديال الصيف. العام الجاي انفا تطيح الشتاء تينوضوا تيحياو. وهذا الشيء اللي خاص الواحد يعتمد عليه في هذا الميدان ديال الفلاحه المستدامه. ما يبقاش انه كل عام يبدا من جديد، يجي حفار، قلب على الزريعه، دير تماره، وتبقى تسنى واش العام يطيح الشتاء بطريقه مزيانه ولا لا منظمه باش يستافد الانسان. يعني من الاحسن يخدم الواحد بالامور اللي هي تتصبر وتتعايش، لان دابا هادي عاوتاني العام الجاي غتكون قويه من العام اللي داز. وعاوتاني ان شاء الله يعني سيدي سويت، يعني في الاخر غتبقى تعطيك الزريعه ديالها هي، وكل مره دوز من بلاصه لبلاصه تلقى بان الخرشوف راه نايض لك بلاصه اخرى.
وهذه احسن طريقه في الغرس في هذا الميدان ديال لا بيرماكولتور. قلت فيما يتعلق ان التربه خصها تكون مغطيه، ها هو المشكل. يعني دابا خاص كل مره الواحد يجي ويحيد كاع دوك النباتات، يعني غيبقى يديو لك واحد الوقت كبير في العلاقه ديالك مع في هذا الميدان ديال الفلاحه. الوغ احسن طريقه هو تغطيه. ان شاء الله باذن الله انا غادي نحيد هذوك الشجيرات دوك ديال اللوكاينه وكلهم غنلوحهم هنا باش ان شاء الله باذن الله ما يبقاش ينوضوا لينا هادو. وفي نفس الوقت الارض تبقى تزيان عام على عام. اما اللي خليناها هكا كاع داكشي اللي غرسنا حنايا كلشي غادي يسيطر عليه هذوك النباتات. واخا هما كل حاجه راه مزيانه، ولكن بما اننا حنا بغينا واحد الانتاج خصنا نعتمدوا على هذاك الانتاج، خصنا نعطيوه كاع الظروف باش هو يكون في احسن مستوى ويكون النتيجه كبيره ان شاء الله باذن الله. سميتو حيت زبرت كاع دوك الشجرات دوك اللوكاينه ديك اللي من لافامي ديال لي زاكاسيا، يعني دابا كلهم زبرتهم. كاع هاد الشجيرات هادو هما الشجيرات ماشي كبار، داكشي باش ما عطاونيش بزاف ديال الوراق. هما كلهم حيت كلهم هادشي هنايا حيت هاد الجوج هادو، هادي وهادي، حيت هاديك الكبيره خليتها، هادو حيدتهم هادشي كله، حيت هادي حتى هي، وهادشي كامل باش نطبق هداكشي اللي قلت لكم قبيله، اللي هو ان الارض خصها تكون مغطيه، اللي هو بارمي لي برينسيپ ديال لا بيرماكولتور. يعني هذاك العدد ديال الشجر كامل الله كيغطى ليه هاد البلايص هادي. هادشي باش الانسان دائما يحاول ما يمكن كاع هاد لي سيبورت سبيسيز يغرس منهم بزاف، لانه غينفعوه بزاف، لان منهم تيفيرتيليزيو الارض تولي عامره اونغري بطريقه طبيعيه بدون مجهود وخدامه الليل ونهار. وفي نفس الوقت انك تتغني التربه من جهه اخرى، يعني تتغطيها ما تضربهاش الشمس، ودوك الكائنات اللي كاينين في التربه تيتخباو وتيتغداو على كاع هادشي اللي حطينا فوق التراب وتياكلوه وتيدخلوا للذات ديالهم. والله سبحانه وتعالى عطاهم واحد القدره انهم ياكلوا ويردوا هذاك الشيء يدوك لي ديجيكسيون ديالهم، يعني داك الغبار ديالهم ديال دوك الحشرات اللي عايشين في التربه، هما اللي تيعطيونا هذوك المواد العضويه اللي تيتغداو عليها جميع النباتات. يعني التربه ما عمرها ما خصها تكون عريانه، يعني ما تاثر لا بالشمس لا بالبرد لا بالشتاء لا حتى شي حاجه. الفول، جلبانه، فول، جلبانه، فول، وهادو كلهم راه من العائله ديال لي ليغومينوز، يعني تيستوكيو لينا لازوت في الارض، يعني كلهم تتاكلهم تستافد منهم، وفي نفس الوقت تيغبروا الارض تيردوها فيرتيل وصالحه للزراعه السنه القادمه ان شاء الله. واي حاجه غرستي فيها دابا غادي يكون الانتاج ان شاء الله باذن الله مزيان. هاد لي ليغومينوز هاد الفصل دائما تكون عندهم واحد لابارتي ريزيرفي ليهم، لان مهمين، لان دابا ملي تكون غارس الشجر التربه تتعطي كاع اللي في جهدها، ملي تتعطي اللي في جهدها تكون محتاجه انها تريكوبيري. واش غتريكوبيري هو انك خصك تعطيها اما الغبار الى عندك زايد. يعني تنهضروا دائما على الفلاحه المستدامه، يعني الفلاحه الطبيعيه، اما الفلاحه الاخرى راه تيعطيو لونغري. لونغري ماشي صحي، دونك كتاكل شي حاجه اللي ما كتستافدش منها وتضرك. اما الا كنتي دير بحال هاد الطرق هادو، طرق بسيطه جدا ولكن الانتاج تيكون وفير وتتاكل حاجه نقيه
طبيعيه ليك ولعائلتك. وفي نفس الوقت دائما يغرس الواحد هاد لي زيرب ميديسينال. ها هي مثلا الخزامه مهمه، هاد الشجره هادي لو فو بوافغي تيقولوا لها لي بزار، لان عندها واحد الحبه بحال البزار، الفري ديالها هو حبه بحال البزار، حتى هو تستعمل بحال البزار، ما خصش يكون كثير لان هو الا كثرتي منه تيولي مسموم، ولكن مهمه حتى هي تلعب الدور ديال بحال شي اربيسيد مبيد حشري طبيعي، لان عندها واحد الريحه ديالها ريبولسيف تجري على الحشرات وتجري على كاع الكائنات الحيه اللي تضر، اللي تتخلي الانتاج ينقص. دونك هي مهمه، تتكبر بسرعه، تصبر الجفاف، وفي نفس الوقت تجري لك على كاع الحشرات الضاره. وهذا داخل في اطار واحد البرانسيب جد مهم في الفلاحه المستدامه، لا بيرماكولتور، واحد البرانسيب مهم، وهو ان كل حاجه غادي تدخلها للارض ديالك، ديك القطعه الارضيه ديالك، خاص على الاقل يكون عندها جوج الادوار، ميكونش عندها دور واحد، ديما جوج ديال الادوار على الاقل. وفي نفس الوقت كاع الاحتياجات ديالك ما خاصهمش تعتمد فيهم على حاجه واحده. بحال مثلا الانسان محتاج مثلا لونغري، تيجي تيربي مثلا الدجاج ولا البقار، خصو يربي كلشي، يربي الدجاج، يربي البقار، يربي الغنم، باش يكون دائما تيستافد من جميع الامور ديالها وبطرق مختلفه. في نفس الوقت تغرس بحال هاد الشجرات هادو، بحال هاد اللوكاينه هادي اللي من لافامي ديال لي زاكاسيا، هادي تتغنيك على ان لنفرض ان ما عندكش ارض كبيره ما تقدرش تربي فيها البقار، ولا انت ما مساليش، المهم لي ظروف خاصه بك نتايا ما تقدرش، تدير بحال هاد الشجيرات. هاد الشجره هادي حتى هي من نفس لافامي ديال لي ليغومينوز، حتى هي هادي تتستوكي لازوت اتموسفيريك، لاغ دو جودي حتى هي، وعندها واحد المنظر زوين، عندها واحد الوريقه ديالها دايره بحال شي كتاب، المنظر ديالها زوين، تعطي واحد الوردات زوينين، يعني تيزينوا لك المكان ديالك، وفي نفس الوقت راه تستوكي لك لازوت. ها حنا مثلا من الامور اللي يهضروا في هذا البرانسيب ديال لا بيرماكولتور، ها هو الازير، يعني ها هو تيصبر الجفاف، تيصبر لكلشي، في نفس الوقت يعطي وريدات زوينين. ها هما النحل، يعني الا كنتي تتربي النحل، ولا بلا ما تكون تتربي النحل تتساعد الناس اللي مربين النحل، ولا تتربي على النحل ديال الغابه، تزيد ديك حيت هو الا جا عندك غادي يدوز للازير، وفي نفس الوقت يدوز لك الشجيرات يلقحهم لك كاملين، يعني ديما انت مستافد. يعني ها هو الازير يجيب لك النحل، يجيب لك جميع الحشرات المزيانه اللي تتلقح لك الورد، وفي نفس الوقت راه هو صابر، وتستعملو نتايا لصحتك، تستعملو الماكله، تشربو كوم انفيزيون، يعني تيلعب بزاف الادوار. وهذا داخل في نفس البرانسيب اللي قلت لكم، وهو برانسيب ديال ان الحاجه ما عمرك ما تكونش تتوصل ليها، يعني تتلبي الحاجه ديالها بطريقه واحده، يعني بزاف الحوايج، وفي نفس الوقت كل حاجه درتيها تدير بزاف ديال الادوار. هذه حامضه، هي بدات تعطي شويه ديال الورد، الاكثريه ديال الشجر راه باقي ناعس. مثلا الشجره ديال التوت، الازير ديما تحت منا، ديما شجره ديال لي زيرب ميديسينال، ها هو الازير، ديما الازير حامضه. هاد الشجره باقي ما عطاش الوراق ديالو،